كاب اف ام الكلمة ليك. نرحبوا برشا بضيفتنا حنان مبروك. مرحبا. عايشك. مرحبا. شنو احوالك؟ الحمد لله. سافا لاباس؟ الحمد لله. تاكل مليح انت؟ ان شاء الله. والفكره جات انك انت شفت انه التوانسه ما يخموش برشا في الماكله، ياكلوا اللي يجي فاست فود مقلوب كيما انا نعيش عمري كامل بالمقلوب. دونك سيت مانجيون بيان كانت نجم تقدموا لنا ديجا في كلمتين قبل ما نبداو نحكيو عليه. Bien sûr, Mangeons Bien TN est le premier et unique magazine électronique consacré entièrement à l'art culinaire et la diététique. هو espace ouvert à tous les acteurs de la scène culinaire, les amateurs comme les professionnels, donc les citoyens, les chefs, les spécialistes. Les objectifs l'objectif هو valoriser les produits de terroir نتاعنا احنا توانسه. نعطيو تصويره باهيه على الكوجينه التونسيه. نحطوا les œuvres des chefs نتاعنا اللي في تونس ولا البرا on les met en relief. نشجعوا الناس باش يلادابت les pratiques des bonnes pratiques في الماكله. نعطيوهم ثقافه غذائيه surtout. باهي البرا نشوفوا انه لي سيت هذوما موجودين البرا. صحيح. وانت ديجا كنت تحكي لي عليهم موجودين لي سيت هذوما في تونس. اول اكسبيريونس هي مانجون بيان. دونك الاكسبيريونس هذه اللي باش تعطي للتونسي سواء امراه ولا راجل نجم يدخل يعمل طله، نجم يشوف دي روسيت، نجم يلقى دي كونساي ما يلقاهمش في حتى بلاصه بان سامبل كليك. معناها يدخل وهو كونيكتي كيما على الفيسبوك. فما الباج ديجا الباج فيسبوك مانجون بيان. فما حتى على تويتر موجودين حتى انستغرام موجودين. عندنا لا شين يوتيوب نتاعنا زاده. فوالا والشين يوتيوب اللي فيها دي فيديو زاده. دونك نلقاو دي توتوريال، نلقاو برشا حاجات. السيت هذا اللي يحب يقرب للتونسي باش ينصحوا كيفاش ياكل. صحيح. ينصحوا، يعطيه يوريه دي روسيت نتاع ماكله صحيه. فوالا انت قلت لار كولينير، قلت الفن نتاع الكوجينه. بيان سور الكوجينه خاطر هي سي ان ار اللي في تونس لا ظهر لي. ما نعرفش انا كنا نحكيو قبيله حتى على لو ديتاي. احنا توا غدوه سان فالونتان مثلا المراه وراجلها في الدار تنجم ما برمجوش باش يخرجوا ولا حاجه، تنجم تدخل بكليك نجم تدخل تلقى دي روسيت ساهلين مزيانين برشا ويتعملوا في الدار. فوالا يتعملوا في الدار. تلقى زاده دي استوس. تلقى معناها شو هما لي زاستوس اللي تنجم تلقاهم مثلا؟ لي زاستوس باغ اكزومبل كتبنا ارتيكل على اللاي dernièrement. كتبته انا على الثوم كيفاش تستعمل الثوم. شنو من النصايح سورتو لي ثوم حاجه بنينه برشا كلنا نحبوها، يلزمها تكون في الماكله اما مش فما برشا انواع نتاع كويسون. ثوم راهو مش جوست تقلبيه وكهو نو، يتعمل مشوي، يتعمل طايب اون شوميز، يبنن لي روتي. بون احنا حطينا لي زاستوس نتاعنا لي كونساي، حتى لو كونساي دو شيف. دونك مانجيون بيان. اليوم وصلنا حتى فوالا بوينتين، وصلنا حتى اكثر من 7000 كليك في شهرين فوالا في شهرين من زمان اللي هو بدا لو 16 ديسمبر ديجا. دونك وصلنا حتى ل 2400 فان في الباج فيسبوك. قاعد يدور العباد قاعده تلقى في البلوس من السيت هذايا، قاعده تلقى في البلوس وشيخه خاطرنا اون فالور لا كويزين نتاعنا. en même temps نعطيوهم فكره على الكويزين، لا كويزين دي بوبل، الكوجينات نتاع لي بيي الاخرين. Voilà, donc موجود كل شيء في السيت هذايا. Il y a les recettes, les astuces, les conseils, il y a de tout. فما الميل زاده contact@mangeonsbien.tn اللي تنجموا تكونوا زاده اون انتراكسيون مع لي زوتيليزاتور نتاع السيت، تجاوبوهم في كل وقت. عندكم حتى نوامر تليفون مثلا 72 22 01 85 72 22 بينا بيان فوالا 01 85 يتصلوا بكم في كل وقت. ينجموا يطلبوا معلومات اكثر، معلومات على روسيت شافوها، ينجموا يطلبوا دي كونساي. موجود كل شيء في السيت هذايا. نحب نقول لكم زاد اللي سو سون دي بروفيسيونيل اللي يخدموا في السيت، معناها حاجه برو السيت هذايا. دونك نلقاو دي كونساي دو شيف، نلقاو ما نعرفش انا دي روسيت اللي يمكن ما خمتش فيها المراه التونسيه انا باش تعملها. يزينا من المرمز، يزينا من اللوبيا، حاجه نحبوها برشا سي فغي. اما فما برشا حاجات نجموا نلقاوهم زاد حلوين نبدلوا بهم شويه العاده نتاعنا. ما نعرفش نجموا نبعدوا، نجموا نلقاو فيه الحل ان نبعدوا على الماكله الغير صحيه، نبعدوا على شويه على الفاست فود، نبعدوا شويه على الحاجات اللي قاعده تضر في التونسي كل يوم. بالطبيعه انا بيرسونيلمون معناها ما ناكلش البرا.
كل شيء نعمل في الدار. صح عليك. راهو تنجم تعمل حاجه مزيانه في الدار وما تتكلفش. سي تري فاسيل افيك دي اسكالوب ولا حاجه تنجم تعمل ان بلا مزيان على الاخر. Voilà, ça dépend de la femme. Voilà, ça dépend de la femme ou ça dépend de l'information. من تنجم تلقاها زاده اللي هي اليوم ولات ديسپونيبل في الماغازين الاول هذايا اللي موجود في تونس mangeonbien.n. شنو تنجم تحكينا على لي زوبجيكتيف القدام شنو نجموا نلقاو اكثر في السيت هذايا سيت عمره شهرين وقاعد يخدم برشا ونومبر دو كليك قاعد يتكلم على السيت هذايا اللي هو ديجا برشا شنو نجموا نوصلوا نلقاو في السيت هذايا نهار اخر. Pour le moment فما عندنا قلت لك لي روبورتاج سور تيران نمشيو نعملوهم اللي تلقاهم على الشين يوتيوب مانجون بيان يوتيوب بيان سور يدخلوا للسيت يلقاو كل شيء فما روبريك فيديو l'objectif الفينال والمهم عندنا احنا هو انه la cuisine tunisienne surtout la tunisienne elle décroche une meilleure place dans la cuisine internationale توصل عندها بلاصه في ليشيل انترناسيونال هذاك اهم حاجه بالنسبه لينا خاطر مالوغوزمون الكوجينه التونسيه مازالت حتى لتو تيميد مازلنا نحكيو كان في تونس لي زيترونجي ما يعرفوا علينا حتى شيء براتيكمون فوالا دونك السيت هذا ينجم يعاون باش يعرف لي زيترونجي بالكوجينه التونسيه والتوانسه زاده بالكوجينه التونسيه اللي فينالمون يمكن فماش برشا شوا عندنا احنا اذا كان نحكيو على الماغازين اليوم مانجون بيان ما فماش برشا شوا هو الماغازين الوحيد اللي موجود الكترونيك واللي اكسيسيبل بالكدا ما نعرفش مالك عندك سؤال عندي كيسيون بوتيتر جعت مالك لا ما جعتش في العموم ما نجيش انا كيك جعان اما سؤالي باش يكون ممكن ديكالي شويه لان لي زوبجيكتيف وكل هذا كلش خليه على جهه بوتيتر ثم زاد نساء اللي هما كونسيرني اكثر بالموضوع يعني كي نحكيو على الكوجينه التونسيه نعرفوا المراه اللي هي طيب اكثر برشا من الرجل على عكس الاوروب اللي تلقى ساعات الراجل طيب اكثر بيسكو يعيشوا برشا وحدهم اليوم ثم نساء ما تعرفش تستعمل الانترنت وما تعرفش تستعمل السيت اسكو السيت نتاعكم اليوم سهل الاستعمال بالنسبه للناس اللي ما تعرفش تستعمل السيت الانترنت سهل يعني هنا كيف تدخل الكونسيبسيون نتاع السيت انها معقده شويه ما تضيعوش تدخلوا الا سهل السيت على الاخر لا دو تو لا كونسيبسيون لا فيرسيون اكطويل سهله برشا ان شاء الله بروشينمون باش نهبطوا لا فيرسيون بروفيسيونيل زاد باش تكون اسهل واضحه اكثر لي فيديو يسهلوا برشا تصاور يسهلوا برشا خاطر احنا كي نهبطوا غوزات نهبطوها باللي زيتاب نتاعها دونك حتى كي تشوف هي تصاور تفهم تخمم تعمل دي زابليكاسيون على الاب ستور ولا البلاي ستور اللي تسهل برشا تو خاطر ما عادش الناس تستعمل اكثر اللابتوب الاكثريه الناس كل عندها تليفونات وتزابي في ساعه بالتليفون دونك هذا في البروجي نتاعكم ولا مازلتوا ما درستوش بالطبيعه ان شاء الله احنا البروجي تو عنده شهرين ما عندوش برشا وكان نحكيو على البروجي زاد اللي مدام حنان مبروك كنت بروف نتاع فرونسي وعندك هو انا كي غزرت له ان ديفي اما كي انت تحكي حسيت عندك ثقه كبيره انه باش يعاون برشا السيت هذايا ودايوغ حتى النومبر دو فيزيت قاعد يكبر حطيت فيه كل شيء وانت امراه تونسيه كيما نحكيو معناها نهار اخر نتصور نحكيو على اون سكسيس ستوري على المراه التونسيه اللي حبت المي اون فالور الكوجينه التونسيه عند الناس الكل بان سامبل كليك سهل برشا كيفاش خديتوا القرار فيسا هكايا حسيتك كوراجوز فينالمون اما ما خفتش من حد شيء فما حد شيء يخوف ما خفناش خاطر سالنا الناس لي سبيسياليست دو دومين سالنا درنا بالعكس لقينا تشجيع كبير برشا الناس كل فرحت بالفكره وكلهم وقفوا معنا الحق ولا لي شيف كيف فرحوا بيان سور فرحوا برشا دايوغ عندنا دي كولابوراتور معانا يعطيهم الصحة يبعثونا لي غوسيت نتاعهم نشكر شيف فؤاد فريني اول شيف اللي يوقف معنا ديما يبعث لنا لي غوسيت عندنا ميم دي شيف تونيزيان اكسباتريي البرا يعيشوا وناجحين البرا ناجحين برشا يلغيون بالكدا احنا هوني ما نسمعوش بهم بون جو سيت شيف خليل بن عمار في الكيبيك ذوما كلهم دي جون شيف ايفان كارلو في موسكو نجح برشا مدام احلام نقيلي في باريس وليد بوسنينه في الهند يوسف القستلي اي لا ليست لونغ بيان سور مازالوا برشا في باريس باغ اكزومبل يوسف قستلي البارح ça fait 2 jours quelques jours il était le coup de cœur du guide Michelin 2017 c'est un grand honneur الحق il a eu une bonne note زاد مدام هدى سعيد لا دويان دي تيتيسيان عندها 15 سنه توا كولابوراتريس في التلفزه الوطنيه حاتم بوريال طاهر عياشي
Voilà, donc des professionnels في Bien sûr, عندنا le photographe نتاعنا أنيس قلاعي, il est un jeune comme vous, il est très talentueux, يعطيه الصحة, هو اللي يعمل لنا في الفيديو وكل. Voilà, تحية كبيرة لليكيب الكل اللي قاعدة تخدم على mangeonbien.n. فينالمون تنجموا تلقاو كل شيء في السيت هذايا, وفرصة علاش حكينا عليه اليوم احنا غدوة سان فالنتين تنجموا تعملوا فازة. نجموا تدخلوا فما الفازات الكل في السيت. فما الفازات الكل, فما دي روبريك حتى الراجل ينجم يعمل فازة زاد غدوة. بيان سور فما دي روبريك تبارك الله, عندنا 13 روبريك يمشي يتفرج يشوف. فما شيف شي موا هذه براتيكمون نحطوا فيها لي روسيت نتاع نساء المغرومين بالكوجينه, يبعثوا لنا هما واحنا نعملوا ليديسيون نتاع لي روسيت نتاعهم. فما ساليو شيف زاد يلقاو فيها دي روسيت دي شيف, حاجات سهله ينجموا يعملوها في الدار. فوالا بارفي. دونك يعطيك الصحه على حضورك معنا. حنان مبروك. مادام ما عندكش كلمه تقولها للعباد اللي تسمع فينا توا باش يدخلوا يعملوا طلع توا تو سويت على السيت مش باش تندموا, ادخلوا mangeonbien.n, تلقاو ايفونتاي كبير دي روبريك ان شاء الله يعجبوكم. نشكر راجلي برشا مون ماري, هو اللي يقف معايا. بيان سور بلاش بيه مونجون بيان ما كانتش تكون. وذاك علاش هو بشكل مليح توا اون غيز دو ريميرسيمون. هو ياكل مليح, ديما ياكل مليح, وهذاك كيفاش جات الفكره. فوالا ميرسي بوكو, شكرا لك على حضورك. ميرسي ابو عايشك. كاب اف ام الكلمة ليك.